متابعي القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم عندنا فلون كيك. كيف تشوفوا كتجي رائعة جدا في المنظر وحتى في المذاق. ديسير كتجي اولا كتستعمل باردة. مقاديرها بسيطة وطريقة التحضير حتى هي. نتمنى تنال الاعجاب ومتابعة جميع الفيديو مع المقادير. غادي نحتاجو كيسان ديال السكر لطبقة الكراميل. عندنا 190 غرام ديال الطحين في خمارة، بيضتين، 113 غرام زبدة، عندنا 120 ميل حليب، عندنا 100 غرام سكر وفانيلا. كيف قلت غادي نبداو بطبقة الكراميل اللي كتكون من كوبين ديال السكر ما يعادل 200 غرام. كيف كتعرفوا ديما كنديروا السكر حتى كيذوب وكيتكون عندنا الكراميل، وكنصبوه مباشره في المول اللي غادي نستعملوه في الكيك ديالنا. هذا هو الكراميل كيف قلت. ودابا غنجهزوا فانيلا كيك. اولا غادي نخدموا الزبده اللي كتكون بدرجه حراره المطبخ، يعني باش تسهل علينا عمليه اننا نخدموا بها. كنضيفوا السكر والفانيلا. كيف كتشوفوا انا خدمت غير سباتويلا، يعني حيت ديجا الزبده رطبه. بوماد غادي نخدم مزيان حتى ينسجموا ليا الزبده مع السكر، وغادي نضيف البيضتين واحده تلو الاخرى وحنا كنحركوا. نقدروا من بعد ما نضيفوا البيض نحيدوا سباتويلا ونخدموا بالفوي اي طراب يدوي. وهنا كيف كتشوفوا حيدت السباتويلا غنخدم بالفوي باش غادي نضيف الطحين اللي قلت عندي 190 غرام تقريبا كيعادل كوب وكوب الا ربع، يعني كاس عامر وكاس ما عامرش. وضفت الطحين والخماره غادي نحرك مزيان، وغادي نضيف الحليب اللي عندنا كيف قلت 120 ميل ما يعادل كاس عنبه. غادي نحرك الكيك ديالي، نحاول انني ما نخلطوش بزاف باش ما ندخلش ليه الهواء، ونفرغه مباشره فوق طبقه الكراميل اللي ديجا سبقتها هي الاولى في المول ديالنا. كتشوفوا بعد ما صبيت خليط الكيك غندوزو لطبقات الفلون اللي كيف كتشوفوا المقادير عندنا 230 غرام كريم ولا كريم تشيز. استعملت انايا فيلادلفيا، تقدروا تستعملوا اي نوع ديال الجبن كريمي. وعندي فانيلا، وعندي 4 البيضات، عندي علبه ديال حليب محلى. انا استعملت هنايا حليب مركز بالكراميل، يعني تقدروا تستعملوا نسلي العادي. وعندي حليب مبخر برسيمه. كيف كتشوفوا بعد ما خلطت الجبن
كريمي. ضفت البيض، غادي نضيف بيضه تلو الاخرى، يعني وحده بوحده وانا كنطرب. من بعد غادي نضيف الحليب المحلى كراميل. انا ما درتش يعني 397 غرام كامله، حيت ديجا راكم كتعرفون نست لي حلو، وهذا بالكراميل حلو حتى هو بزاف، دونك ما استعملتش كلشي على حسب الرغبه ديالي انا في الحلاوه. يعني ما بغيتهاش تكون حلوه بزاف، حيت ديجا عندنا طبقه ديال الكراميل حلوه والكيك حلو. اذا من الاحسن اننا ما نستعملوش الكميه كامله. انا استعملت تقريبا نصف، وغادي نحرك. وغادي نضيف اخيرا حليب مبخر برسيمه، نقدروا نستعملوا من 200 غرام حتى 300 غرام. العلبه الواحده فيها 200 غرام هي اللي استعملت انايا. غادي نحرك الكل مزيان، نخلطهم وغادي نصبهم فوق خليط اولا فوق طبقه الكيك اللي ديجا درتها في مول ديال الكيك. وهنايا كيف كتشوفوا غادي نصب خليط ديال الفلون فوق خليط الكيك. يعني واخا يبان لكم بحال هكا ملي كطيب يعني كتعزل كيولي الفلون هو التحت والكيك هو الفوق. غادي ندخلوا الكيك ديالنا الفران اللي ديجا شاعلينه، وغادي ما نساوش اننا المول ديال الكيك نديروه في لاطه كبر منه ونديرو فيه ماء ساخن جدا باش الكراميل ديالنا ما يتحرقش. هذه معروفه، اي وصفه كيكون فيها الكراميل كنستعملوا باماغي او حمام مائي باش نتجنبوا ان الكراميل ديالنا يتحرق. كندخلوا الكيك حتى كيطيب وكيتحمر كيف كتشوفوا. خرجوه من الفران، نحاولوا نزولوه من المول ونقلبوه فوق صحن التقديم. هذا الكيك ما كيتكالش سخون كيف معروف، يعني فيه الفلو يعني خاصو يتكال بارد. لذلك مباشره بعد ما نقلبوه في صحن التقديم كندخلوه للثلاجه حتى يبرد وما يبقاش سخون بزاف، عاد كنقدموه بالصحه والراحه. كيف كتشوفوا كيجي رائع بزاف في المذاق. يعني شكون هذا اللي ما كيعجبوش المذاق ديال الفلون وحتى ديال الكيك بالفانيلا. طريقه التحضير ديالو سهله بزاف ومقادير بسيطه ونتيجه رائعه. كيف كتشوفوا انا ملي درت يعني سميتو نيستلي كراميل عوض نيستلي العادي كيعطينا داك الفرق ديال اللون بين الفلون وبين الكيك. وهذا هو فلون كيك ديالنا. نتمنى الوصفه اليوم تنال اعجابكم وتجربوها علاش لا. لايك تعليق وبارطاجيو مع احبابكم. تلاقاو في فيديو جديد باذن الله ووصفه جديده. شكرا على المتابعه والى اللقاء.